السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في لا فيديو اللي فات شفنا هاد لابليكاسيون هادي، ودابا غادي ندوزو للبروبريتي. غنديرو فيها البروبريتي تاع لوردر اي اديسيون، من بعد لوردر اي الملتيبليكاسيون، ومن بعد لوردر اي لانفيرس. وفي لا فيديو الجاي غادي نخدم معكم البروبريتي تاع لوردر اي راسين كاري اي اوردر اي كاري، وغنديرو هاد لابليكاسيون ومن بعد غندوزو ليكزيرسيس. نرجعو دابا لا بروبريتي تاعنا. Donc la propriété شنو كتقول لنا؟ soit A, B, ici 3 réels, on a la première propriété شنو هي si A inférieur ou égal à B et B inférieur ou égal à C, alors غادي تكون A inférieur ou égal à C. هذه هي لا بروبريتي الاولانيه. بور لا بروبريتي الثانيه شنو كتقول لنا؟ بحالها، غير هو شنو قالوا لنا هنايا؟ الا كانت وحده فيهم فيها ستريكت في النتيجه في الور غادي تبقى ستريكت. دونك لا بروبرتي شنو كتقول لنا؟ سي ا انفيريور ايغال بي اي بي انفيريور ايغال ا انفيريور ستريكتومون سي، الور ا غادي تكون انفيريور ستريكتومون سي. بمعنى اخر باش في النتيجه تكون عندي ستريكتومون يكفي انها تكون في وحده، والا كانت في جوج غادي تبقى ستريكتومون. ندوزو دابا لا بروبريتي تاع لوردر مع لاديسيون. Donc, soit A, B, C et D de nombres réels, on a la première propriété. شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بأن إلا كان A inférieur ou égal à B، إلا درنا هنا بلس C وهنا بلس C، هاد الأوردر هذا ما كيتغيرش. هادشي نعاود لا بروبرتي شنو كتقول لنا؟ إلا كان A inférieur ou égal à B، إلا درت هنا بلس C هنا حدا A، درت هنا بلس C وهنا بلس C تيل كو سي ان ريال، لوردر ما غاديش يتغير. مزيان. وإلا كانت عندي هادي راه رديتو بها، راه درنا هنا ايتيكيفوا. بمعنى اخر إلا كانت عاوتاني هادي واش ممكن نرجع؟ وي. شنو غندير؟ غنمشي لهنا غندير موان سي هنا، بمعنى اخر غادي ناجوتيو موان سي، غندير هنا بلس موان سي وهنا بلس موان سي، وغتمشي ديك السي مع السي هنايا، والسي غادي نصدقو راجعين لهادي. بالنسبه لا دوزيام بروبريتي شنو كتقول لنا؟ إلا كانت si A inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à D, alors A plus C غادي يبقى inférieur ou égal من B plus D. ها هو ليكزومبل تاع هاد البروبريتي الثانيه. خدينا هنا سوا واحد ال A inférieur à 5 sur 7 et B inférieur à 16 sur 7, alors la somme تاع A plus B غادي يكون inférieur à 5 على 7 بلس 16 على 7. مشينا حسبنا هنا سيتادير هنايا A بلس B انفيريور ايكال، هنا عندنا هنا ميم دينوميناتور غادي نحتفظو به، وغنديرو لا سوم تاع لي نوميناتور غتعطينا 21 و 21 سور 7 هي 3. مزيان. ندوزو للبروبريتي تاع لوردر مع لا ملتيبليكاسيون. دونك هنا خدينا سوا A B C D دي نومبر ريال، اون شنو درنا هنايا؟ نساو عليا هاد الور هادي. شنو كتقول لي لا بروبريتي؟ الا كانت ا انفيريور ايكال بي وانا محتاج هنا لا سي، غادي ندير هنا فوا سي وهنا فوا سي. رد معايا البال. الا داك السي فاش ضربتي الا كان ستريكتومون بوزيتيف لوردر ما غاديش يتغير، ولكن الا كان داك السي فاش غنضربو هنايا الا كان سي، حيت انا بغيت نضرب في سي، انا محتاج في المثال ا سي ولا بي سي، عندي ا انفيريور ايكال بي. إلا ضربتي هنا في سي وهنا في سي، رد البال واش لوردر غادي يتبدل ولا لا. رد البال داك السي فاش ضربتي إلا كان بوزيتيف ما غاديش يتغير، وإلا كان ستريكتومون نيجاتيف وي لوردر غادي يتغير. ندوزو لا تروازيام بروبريتي. شنو كتقول لنا؟ إلا عندنا واحد الأ بوزيتيف وعندنا أ انفيريور ايكال بي وعندنا عاوتاني سي بوزيتيف وعندنا سي انفيريور ايكال دي، الور لا بروبريتي شنو كتقول لنا؟ بان ا فوا سي غادي يبقى انفيريور او ايكال من بي فوا دي. مزيان. بالنسبه ليكزومبل ا غادي نديرو واحد بالنسبه لهاد ليكزومبل ا هي ليكزومبل تاع البروبريتي الثانيه. خدينا هنا سي ا انفيريور او ايكال موان 2، انا هنا محتاج غنمشي هنا ندير فوا موان 3 وهنا فوا موان 3. ردوا البال ديك 3 فاش ضربنا، هذيك 3 هي السي في هاد الحاله، ضربنا في موان 3 و موان 3 راها ستريكتومون نيجاتيف. دونك غندير ا في موان 3 ها هي، وغندير 2 في موان 3 غتعطينا 6، ولكن رد البال لا خصك تقلب لوردر. مزيان.
علاش قلبنا لوردر؟ لان ضربنا في موان 3 اللي هي نيجاتيف. مزيان. بالنسبه لهاد ليكزومبل جوج هو ليكزومبل تاع لا بروبريتي 3. خدينا هنا اكس بوزيتيف تيلكو اكس انفيريور ايكال 3 sur 2، وخدينا هنا y اوسي بوزيتيف تيلكو y انفيريور ايكال 2. الوغ شنو؟ دونك x فوا y غادي يكون بوزيتيف، وغنديرو هنا x فوا y غنحتفظو بحال هادي، غادي نحتفظو بالترتيب. دونك البرودوي تاع دو ريال بوزيتيف غادي يكون بوزيتيف، هو x فوا y بوزيتيف، وغادي يكون انفيريور ايكال من 3 sur 2 فوا 2. غادي نسامبليفيو بدو، غتبقى لنا x فوا y بوزيتيف و انفيريور ايكال 3. مزيان. دابا غندوزو لا بروبريتي تاع اللي كتلينا بين لوردر و لانفيرس. دونك هنايا خدينا سوا اي بي دي ريال. لا بروبريتي الاولى شنو كتقول لنا؟ الا كان ا ستريكتومون بوزيتيف ويكون ا انفيريور ايكال بي، عافاك ملي تبغي دوز لانفيرس رد البال، راه خصك تغير لوردر. ردوا البال هنا راه درت 1 sur بي، هنا شكون الصغير هنايا؟ دابا خدينا ا و بي بجوجهم بوزيتيف تيلكو ا انفيريور ايكال بي. ملي دوز لانفيرس راه خصك تقلب لوردر. ردوا البال هنا شكون الكبير هنايا؟ الكبير هو بي هنا، ولكن ملي دزنا لوردر ولا 1 sur ا هو الكبير. و بيان سور غادي يبقاو لانفيرس تاع دي ريال اللي هما بوزيتيف غادي يبقاو بوزيتيف، غير هو مع ا و بي لوردر غيتغير. دابا ملي تكون عندنا ا انفيريور ايكال بي تيلكو بي ستريكتومون نيجاتيف، معنى اخر كي دايرين ا و بي راه ستريكتومون نيجاتيف. ملي دوز عاوتاني لانفيرس خصك تقلب لوردر، غتولي شكون الكبير هنايا؟ هنا البي هي الكبيره. ملي دزنا لانفيرس ولات 1 sur بي هي الصغيره. وبيان سور هادشي كامل غادي يبقى ستريكتومون نيجاتيف. علاش؟ لان ا بي ستريكتومون نيجاتيف. ندوزو ليكزومبل. ليكزومبل ا تاع البروبريتي الاولى و ليكزومبل 2 تاع البروبريتي الثانيه. خدينا هنا اكس ستريكتومون بوزيتيف تيلكو اكس انفيريور ايكال 3. دونك ملي غندوز لانفيرس تاع اكس غتولي 1 sur اكس سوبيريور ايكال 1 sur 3. وبيان سور هادشي كامل غادي يبقى ستريكتومون بوزيتيف. هنا خديت واحد الاكس اللي هو ستريكتومون نيجاتيف تيلكو اكس سوبيريور ايكال موان 5 sur 6. هنا ملي غندوز لانفيرس هاد لي زانفيرس غادي يبقاو ستريكتومون نيجاتيف، ولكن ردوا معايا البال هنا شكون الكبير؟ هنا اكس هي الكبيره، ولكن ملي غندوزو لانفيرس غتولي 1 sur اكس هي الصغيره، غتولي 1 sur اكس انفيريور ايكال موان 6 sur 7. ردوا البال هنا راه درت لانفيرس تاع اكس ولانفيرس تاع موان 5 sur 6 هي موان 6 sur 5. في لا فيديو الجاي قلت غنخدم معكم لا بروبريتي تاع اللي كتلينا بين لوردر والراسين كاري وبين لوردر ولو كاري. غنديروا لابليكاسيون ومن بعد غندوزو ليكزيرسيس. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.